عندي هنا حالة جميلة. واحد عنده 40 سنة عمل لابروسكوبيك كوليسيستكتومي، وبعد كده قعد سنتين سليم، دخل على الهوستل في ادميشن، رايت ابر كوادرانت بين وجوندس وفيفر ومعاها رايجورز كمان. دي تيبيكال بتاعة الايه الاسندنج كولونجايتس، غالبا نتيجة ستون اتثابت او حاجة وسدت او اتكونت وعاملة اسندنج انفكشن في البيلياري سيستم. الالترا ساوند confirms the presence of gallstones في الديستال common bile duct. هنا الحالات دي في اي بي سيز في الطب لازم تاخد انتي بايوتيك كفرج قوي جدا، لانها حاله ممكن تبقى فيتال مش هزار. ثانيا لازم نشتغل على الريليف اوف obstruction. هو اخد انتي بايوتيك وبيقول لي النكست ستيب ان ثيرابي، فدي بدايه النكست ستيب ان ثيرابي اللي هي ايه؟ ان انا اعمل اي ار سي بي وسفنكتروتومي وستون ريموفال عشان اشيل الاوبستراكشن. انا اديت انتي بايوتكس اوريدي، اقدر ادخل اعمل سفنكتروتومي وستون ريموفال بعد كده. دي النكست امبورتنت ستيب. الاوبزرفيشن ما ينفعش هنا، ده الحاله السندنج كولونجايتس حاله ايمرجنسي سيريس جدا. ديسشارج طبعا ده كلام غلط تماما، ده لازم يدخل سيرجري على طول. واكسبلوريشن برضو مش يعني ملوش فايده قوي هنا، ده اوريدي الستون باينه في السونار. اي ار سي بي وسفنكتروتومي اند ستون ريموفال هي البيست ابروتش في اللحظه دي. انتي كواجلنس ملهاش مكان هنا، يعني ده بالعكس، ده ممكن الشخص ده ممكن عنده نقص في الفات سولوبل فيتامين كي وعنده بليدنج تندنسي كمان. فالحل الامثل اي ار سي بي وسفنكتروتومي اند ستون ريموفال بعد ما ادي كفرج بانتي بايوتكس. فهنا شكل الاي ار سي بي، وبندخل هنا ويتشال نعمل سفنكتروتومي ونشيل الستون من الكومن بايل داكت. هنا في investigators of study بيexamine the reliability of a patient questionnaire. reliability يعني ايه؟ ان التيست ده لما اعمله انا في كذا جروب يعني يديني النتائج قرب بعض، يعني الاكيرسي بتاعته متكرره، ان انا اعمله مره واثنين وثلاثه يديني، بلاش كلمه اكيرسي، يديني نتائج قرب بعض، معناها ده ريلايبل. مش بتكلم يديني نتيجه صح ولا غلط، لا، ممكن يديني غلط بس متكرره كل مره نفس الغلطه، ده اسمها ريلايبل. انا يعني ده شبه بعض، ماشي. دي حاجه تانية غير الاكيرسي بتاعه التست. both inter-rater reliability and test reliability were examined by the investigators. If the study is determined to have poor retest reliability، يبقى الاستادي دي suffering من ايه؟ هل low accuracy ولا low precision؟ قلت لكم ان دي ملهاش دخل بالاكيرسي. الريلايبيليتي انك تديك نفس النتيجه كل مره، يعني بقيس حاجه معينه هي كل مره بتديني نتائج ثابته في متكرره هي مره، مش شرط صح او غلط. صح او غلط دي الاكيرسي. فهنا هذه الحاله الكيس دي بتسفر من لو بريسيجن. يعني هنا يمكن الرسمه دي بتوضح الاكيرسي ان انا او الفاليديتي ان انا اصيب الهدف. فمثلا دي فاليد لان الاختبار ده وده وده اصابوا الهدف، جابوا بدقه فعلا بالملي. وريلايبل لان كل ما اعيده بيديني نتيجه شبه بعض. ولكن هذه الكيس مثلا على سبيل المثال نوت فاليد خالص، لان ما فيش ولا واحده جايبه نتيجه دقيقه، ونوت ريلايبل لانها حتى كل واحده مدياني نتيجه شكل خالص. تعالوا نشوف دي بعيده عن الهدف، يعني اذا هي نوت فاليد ونوت اكيوريت، ولكنها ريلايبل لانها بتجيب لي نفس النتيجه كل مره، نفس النتيجه الغلط بس بقت ريلايبل هنا. معناها متكرره بنفس النتيجه في كل مره، ودي تبقى ريلايبل ولا نناقش صح او غلط هنا اهوت نناقش. لكن لا، فالكيس اللي فاتت suffers of low precision اللي هي low accuracy low validity، لان هي كانت unreliable poor test to test reliability. كل ما اعمل التست بيديني نتيجه مختلفه خالص. فالكيس دي بتسفر من low precision او التست ده. Which of the following is not a problem associated with surgery in the jaundiced patient؟ مين من دول is not a problem؟ يعني clotting disorder دي problem. hepatorenal syndrome في عيان جوندس طبعا ده داخل في renal failure، لا problem في العمليات.
انفكشن ده 100% بروبلم، وعيانين الليفر سيلفيرا بيبقى عندهم تندنس للانفكشن، بيبقى في تاثير في الكومبلمنت وكده وبيحصل لهم انفكشنز، فطبعا دي ممكن تؤثر، وبريتونايتس بالذات مع الاسايتس، كل دي تؤثر في اجراء العمليات. بور ووند هيلينج طبعا اساس، عندهم هايبو البومينيميا وفاكتورز تانية موجودة تإمبير، ونيوتريشنال ديفيشنسي تقلل الوند هيلينج، كل دي تأثر على الجراحة في عيانين الجوندس. لكن بريفيوس او مايوكاردال انفاركشن قبل كده ملوش علاقه بهذا الموضوع من قريب او بعيد، اللي بيتعمل له البريكوشنز بتاعته في الانستيزيا وكده، ولكن ملوش علاقه بالبروسيس اوف سيرجري، مش هيأثر عليها نفسها. فالاجابه هنا الاجابه الغلط، يعني اللي هي مايوكاردال انفاركشن، كل دول يأثروا ما عدا مايوكاردال انفاركشن، ولا لاممهم هنا في الجزء ده ان الكلوتينج ديس اوردرز، هيباتورينال سيندروم، انفكشن، بور ووند هيلينج، كل دول في عينين الليفر سيل فيلير ممكن يأثروا على اجراء الجراحات. A 40-year-old para 4 with hypertrophic clinically suspicious cervix. السيرفكس hypertrophic شويه وكلينيكالي مقلقين منه. لو نيجاتيف سمير، what is the best next step؟ هو عرفا لما نلاقي السمير نيجاتيف، ولكن ستيل في حاجات مقلقانا من السيرفكس، من الافضل ندخل ديبر وناخد كون بايوبسي اندر انثيسيا، نقدر ندخل وناخد عينه من السيرفكس ونطمئن ان هو ما فيش حاجه. طالما انا شاكك في شكل السيرفكس والسمير كانت نيجاتيف وستيل شاكك، امن حاجه سيرفايكال بايوبسي عشان نعرف في كانسر سيلز او لا. التشايلد عنده 8 سنين has had trauma and an attack of seizure after that، يعني جاله تروما في الهيد، تروما اسف، وجاله بعدها convulsions حصل. what is the your recommendation كانفستيجيشن يقصد يعني، او قال الممتحن الريكومنديشن هنا طبعا تروما followed by seizure في طفل، لازم طبعا افكر في عمليه سيتي سكان، ايرجنت سيتي سكان للهيد، يلاقي هيماتوما او غيره بعد التروما هي اللي initiating seizures or convulsions. ونشوف السؤال القادم باذن الله.